بالنسبة لما اف تساوي ك في في مربع، معناها من أجل السرعات الكبيرة، هذه قلنا يعطيها لك في المعطيات، التمرين يعطيها لك في المعطيات، واضح الفكرة؟ من أجل يا إما يعطينا عبارة اف بهذا الشكل، أو يقول نص التمرين من أجل السرعات الكبيرة، أنت تفهم بلي اف راهي ك في مربع أو نقولو ك فتحة. لماذا؟ باش نميزوه على المعامل ك تاع السرعات الصغيرة، ولا مش كيف المعاملين، الوحدة مش كيف، وبالتالي ماهمش نفس المعامل. واضح؟ الآن واش تاهي فقط الفكرة هي نفس المعادلة التفاضلية، نفس طريقة الخدمة، نفس العمل، يتبدل فقط في مكان في، ها هي في المعادلة التفاضلية، شوف معايا تصبح في مربع فقط، تخدم نفس الخدمة هذه، تطبيق قانون تاني نيوتن، مجموع القوى الى اخره، اسقاط، تعوض، تقسم على ا، ومن بعد تخرج معامل تخرج لنا نفس المعادلة. وبالتالي المعادلة التفاضلية واش هي دي في دو تي على دي تي زائد ها نفسها، نقولوا ك فتحة على ام اس كتلة الجسم في دو تي الكل مربع. واضح؟ لأن هنا في مربع تساوي جي في واحد ناقص قلنا رو فلويد على رو اس تاع الجسم، ونحطها في إطار. واضحة الفكرة؟ هذه بسيطة جدا. هذه شوف معايا مليح باش نبقى نتكلم على واحد الفكرة نوضحها. هذه يسمى مربع باللون الأحمر. شوفها كون نجي ندير مقارنة هنايا بالرياضية كيما هذه، نقاربها مع دالة رياضية، نلاحظ بلي هذه دالة إيكغيك فتحة لإكس ثابت إيكغيك مربع لإكس يساوي ثابت. شوف الشكل الرياضي، الشكل الرياضي هذا هنا إيكغيك مربع وهنا إيكغيك، مش كيف، وهذه ما شفناهاش بالمعادلة التفاضلية، ما تعاملناش معها لا في الكهرباء ولا في أي. واضح؟ ولذلك هذه المعادلة التفاضلية الحل تاعها في الرياضيات ما ندخلش تفاصيل، هذاك الحل الرياضي تاعها وحده، هذه تولي رياضيات، ولكن هنا في الفيزياء حنا نقولوا واش نقولوا، وهي هنا تسمى واش تكتب؟ تقول وهي معادلة تفاضلية من الرتبة. هنا الرتبة هي الأولى دائما رتبة واحد خاطر مشتقة واحد، ولكن الشكل تغير ولات الدالة مربع. هنا شغل المشتقة بدلالة مربع الدالة ماشي بدلالة الدالة. واضح الفكرة؟ تسمى الحل ماهوش اللي شفناه من قبل، ما يشبهلوش، ماهوش نفس الشكل تاع المعادلة التفاضلية، ليس نفس الحل. واش نقولوا؟ حلها خارج البرنامج، ما تحسش راسك هنا، حلها خارج المنهاج. ماكش طالب بالحل وماكش طالب تحكي عليه خاص، توصل هنا هاي المعادلة التفاضلية تاعك عكس. واضح؟ ولكن الشيء اللي طالب به شنو هي؟ السرعة الحدية في ليميت. في الحالة هذه لازم تجبدها، لأنه عندي الفكرة تاعها. هاهي السرعة الحدية كنقولوا في ليميت في هذه الحالة. بون في ليميت الطريقة تاعها هذه هي كيما درناها، لما في تساوي في ليميت معناها لما السرعة الجسم توصل إلى سرعة حدية تثبت، معناها السرعة هنا تولي مقدار ثابت، ومقدار ثابت كونستونت، معناها المشتق تاعو يصبح معدول. انت كدير المشتق هنا معدول، زيرو، تولي لك هذه في مربع تساوي هذا في هذا. تسمى باش نجبد في واش نديرو جذر، تسمى تجيك جذر من الشكل هذا بعد، ولكن بالجذر فقط، معناها في ليميت هي الجذر الطبيعي كامل تاع واش؟ تاع ام اس هذه في جي على ك فتحة على قسم في الثابت هذا. باختصار شديد هاي السرعة الحدية تاعنا اللي نحتاجها في الشكل، هذه هي السرعة الحدية في ليميت تساوي ثابت نفسها، ولكن جذر فقط، خاطر في المربع تاعك كي تخرج في مربع لازم تجبد في، دير الجذر، هي نفس الكتابة نفس هذا لازم تركز عليها، راك نقال عليها زوج هادو مع السرعة الحدية، ما تحفظش العبارة، راك تجبدها دقيقة. واحد المعادلة التفاضلية حط المشتق يساوي صفر وجبد السرعة عادي جدا في كلتا الحالتين. هاي المعادلة التفاضلية
في الحالتين المطلوبتين من أجل اف سرعات صغيرة ومن أجل اف سرعات كبيرة، وهذا هو المطلوب في الدرس وهذا واش تحتاج. الآن نواصل فيما يخص بيان السرعة في اليوتي. بعد ما عرفنا عبارة السرعة قلنا لديها عبارة من الشكل في ليميت في واحد ناقص أسيت ناقص كاسور ان في تي. هذا البيان قلنا عبارة عن دالة أسية متزايدة، شفناها في الكهرباء الشكل تاعو هذا دالة أسية متزايدة جيد. وقلنا بهذا البيان نناقشوه. ها هو بيان في يساوي اف ليميت. ها بيان في سرعة متزايدة ثم تثبت عند قيمة حدية في ليميت. واضح؟ السرعة الحدية معناها هنا صباح. الآن من خلال هذا الشكل قلنا نلاحظ أن الحركات تتم وفق نظامين بعد الشغلات بطبيعة الحال. نظامين بينين، نظام انتقالي، نظام دائم. نفس الفكرة راهي قاعدة تتعاود في الكهرباء، هاي ندرسو فيها في الميكانيك نفسها. شوف معايا هنا المماس اللي راسم باللون الأحمر يتقاطع مع المستقيم. قلنا دائما المقارب هو المستقيم وين تكون فيه الدالة إلى قيمة ثابتة في قيمة تساوي طو. جيد، هذه مهمة جدا. نسميها الزمن المميز للسقوط. زمن اللي شفناها ها تقاطع المماس. دائما هذه تقاطع المماس مع المستقيم المقارب هذه دائما تعطينا طو. متفاهمين؟ معناها كيعطيك بيان في اوجد طو مثلا من البيان اكبر وما يعطيك المماس مرسوم تسقط تلقى قيمة الطو. الآن واش حاب نناقش فيها الفكرة؟ شوفوا معايا مليح. عبارة الميل تسارع، عفوا الميل ساعة قبل ما نقول تسارع نسميه الميل متبع لها ميل. واش تساوي؟ دركا كاين الميل و التسارع باش نميزو بيناتهم برك من بعد هذه. انا نقصد انك كتبت ميل، كتبت هنا تحتها ميل. وش يسمي العبارة تاعو؟ شفناها في السرعة التفاعل. شفتوها؟ تذكروها السرعة التفاعلية دي اكس على دي تي، دي ان على دي تي الى اخره. قلنا كيعطيك بيان اكس معناها دي اكس على دي تي هي عبارة الميل، وهي نفسها سرعة التفاعل. نفس الشيء هنا. وش عبارة الميل؟ دي في دو تي تي بالنسبة لتي. جيد. وبالتالي هذا دي في هذا وش يمثل بالتعريف؟ هو نفس التسارع المماسي. باختصار معناها معامل توجيهها، نقدر نكتبها معامل توجيه المماس للبيان. ركز معايا مليح هنا، الفكرة هذه مهمة جدا. في يساوي اف دي تي في كل لحظة هو التسارع المماس. معامل التوجيه في كل لحظة هو التسارع المماسي. متفاهمين؟ علاش؟ على خاطر العبارة تاع الميل تاع الميل المماس راهي من شكل دي في على دي تي، ودي في على دي تي بالتعريف هو دو تي تي قال تحت ماشي دو تي تساوي متغير بس عفوا تي بمعنى التسارع المماسي. فهمنا دركا؟ هذه مهمة جدا العبارة معامل توجيه المماس. علاش مهمة جدا؟ دوك نشوفو. ركز معايا. أولا فكرة مهمة جدا عليها، بما أن معامل التوجيه في كل لحظة هو تي. شوف معايا واش رايك من المماس في اللحظة دي تساوي صفر؟ نسميه زيرو. جي تسمى دي في على دي تي في اللحظة تي تساوي صفر. واش يساوي؟ نسميوه زيرو. ويساوي واش هو زيرو؟ زيرو هو التسارع الابتدائي. زيرو زيرو التسارع الابتدائي. ديما كاين نديرو مقدار قلنا اللي تكلمت عليها في الكيمياء في الفيزياء، مقدار تكتب له من تحت صفر معناها في اللحظة تي تساوي صفر. هذاك المقدار الابتدائي واضح. بما انه دركا قلنا رسمنا المماس عند اللحظة تي تساوي صفر
تسمى انت راح تحسب دي في على دي في غادي تساوي صفر، راح تحسب التسارع الابتدائي. تسمى هذا الاتي او قلنا ا زيرو واش يساوي؟ طبق القانون، قلنا ا زيرو كي نجي نحسبو واش نحسب؟ معامل توجيه الملمس كيتحسب المعامل توجيه الملمس بس راك تحسب دلتا على دلتا او اللي هي تمثل هذا طوجور الزاويه. هاي الزاويه تاعك معليش من غير الزاويه هذه تسمع عندك هذا يصبح مجاور وهذا يصبح نقطه. نختار نقطتين هنا. ما هو النقطتين هذه؟ قلنا النقطتين اللي راح نختارها دلتا في على دلتا بي وتساوي. اختار نقطتين معلومتين دائما دقيق باش يجي الميل دقيق. واش عندي هنايا؟ صفر الزمن طول مثلا النقطة صفر والنقطة طول. اسقط معناها النقطة هذه من الملمس والنقطة هذه. متفاهمين؟ تما كي ندير الطرح راح ندير دلتا في. واش معناها؟ معناها دلتا في تسمى تولي في ليميت ناقص صفر على طول ناقص صفر اللي هي في ليميت على طول. شفت؟ خرج لي بلي التسارع ابتدائي وجملة. تسمى ا زيرو هذا يساوي في ليميت على طول. هذه مهمة جدا، علاقة مهمة جدا جدا. ركز معايا ديما تخدم بها. علاش مهمة جدا؟ تقدر تجبد بها طول واضح، تقدر تجبد بها في ليميت، تقدر تحسب بها ا زيرو. عندك واحد تجبد، عندك زوج تجبد واحد منهم. فهمتوني دركا؟ هاي علاقة مهمة جدا في هذا المجال. كيف استنتجناها بالبريم وكنا نستبعد. انت هذه تقدر تحطها وكانك قانون تمشي به. تفهمين؟ ا زيرو يساوي في ليميت على طول. حطها قانون قاعدة في السقوط الحقيقي اخدم بها. متفاهمين؟ خلاص دركا فهمنا واش معناها معاملة توجيه البيان كيفاش يتطور. الان انا تكلمت على ا زيرو. دوك ملاحظة مهمة جدا اللي هي ا زيرو. نروحو لطبيعة الحركة باش نختمو هذا الموضوع ان شاء الله. انت دوك الطو هذه كاين فكرة مهمة جدا نحطها. شوفوا مليح منا نقدر نجبد الطو واش يساوي. شوفوا مليح في ليميت على جي. تسمى طو هذا يساوي في ليميت على ا زيرو. هذه ايضا علاقة ديما تخدم بها سواء في السرعات الكبيرة أو السرعات ماذا؟ الصغيرة. جي تسمى هذه وهذه علاقتين متكافئتين ومن البيان ونفس البيان هذا. وملاحظة غادي نتكلم عليها. البيان هذا في كلتا الحالات هنا هي الملاحظة فقط اللي غادي نتكلموا عليها أنه الاختلاف كي تعود سرعات كبيرة وسرعات صغيرة أنه هذا الطو في السرعات الصغيرة يوصل النظام الدائم عند 5 طو كما شفناها من قبل. اما في السرعات الكبيره ماشي 5 طو مش شرط. ما يوليش طو هنايا هو 5 طو. لماذا؟ لان السرعات كبيره يوصل النظام الدائم في سرعه اكبر حوالي 3 طو مثلا. ماشي كيفها هذه باش نتفاهموا شكل البيان هو نفسه، ولكن بالنسبه للطو ماشي كيفي. واضح؟ دونك واش نعطيك الفكره؟ نعطيك انا عباره طو. هذه هو واحد جبدها عباره طو باش ما تخلطوش. اولا ا زيرو يساوي في ليميت على طو. هذه علاقة ثابتة تقدر تحفظها. طو يساوي في ليميت على ا زيرو. هاو استنتجناها خلاص. دونك هادو عبارتين مهمتين. شوف مليح واش غندير من العبارة هذه. نكتبها هنا على الحرف. نكتبها طو يساوي في ليميت على ا زيرو. هكذا عندي هكا راح نخرج بحالتين. الحالة هذه والحالة هذه. شوف هكا باش نركزو مليح. واش راح حابين ندير؟ أولا بالنسبة للتسارع ا زيرو. ا زيرو تقدر تروح تجبدو من ماذا؟ عبارة عددية. نروحو وين؟ في اللحظة اللي تساوي صفر. شوفوا معايا مليح. نذكروا شويه برك معايا في الاول كي طبقنا قانون جمع التوقع. عفوا قانون نيوتن الثاني واش كتبنا؟
تذكر معايا مليح. جبنا بي ناقص بي ناقص هنا اف واش تساوي ام ا. في اللحظه دوك هنايا واش رايكم في اللحظه كتساوي درت ا زيرو منها شوفوا علاش درت هكا. لماذا؟ لان لما بي تساوي صفر في تساوي صفر تسمى اف يساوي صفر. او قلنا اف يتعلق بال سي عندنا هذه اف اف يا اما كا في او اف يساوي كا فتحه في مربع. في كلتا الحالتين لما تساوي صفر اف يروح بزيرو. تسمى انت التسارع المماسي تاعك التسارع الابتدائي تقدر تحسبو من هنا. هو بي ناقص الدافعه على ام. وتعاود ايضا ملاحظه ايضا لو تكون الدافعه مهمله هنا مثلا الدافعه مهمله واش يخرج لك ازيرو ازيرو هاي تولي هكا بي تساوي ام ازيرو استلزم هنايا ام في جي تساوي ام ازيرو شكرا. إذا كان الدافعة أيضا مهملة معناها التسارع أ0 في اللحظة ت تساوي صفر راهو جي. تقدر هذه تحطها في راسك. من التمرين ربما يعطيك تمرين يسمى التسارع يبدا من 10. عرف بلي راك الدافعة مهم باينة في التمرين بلي الدافعة مهملة خاطر أ0 تاعك يبدا من 10. واضح؟ خاطر في اللحظة يساوي صفر اف يروح وتزيد تهمل معاها البي تسمى تبقى لك بي يساوي ام. هنا يولي من بعد نرجع ليها يسقط حر يشبه حنا هبلناها في زوج نولي نكملها سقط حر يولي تسارع ثابت حركة مستقيمة متغيرة بانتظام. الآن أنا واش حاب نوصل لهاد الفكرة برك أنا الفكرة تاعي ماشي دونك أنت أ0 تقدر تحسبها من الفكرة. أيضا نروح للمعادلة التفاضلية أيضا دي في على دي تي زايد تحط الفي ديما زيرو في اللحظة اللي تساوي صفر تحط الفي صفر. فهمت؟ تسمى تروح السرعة وتروح معها الاحتكاك وتجيب الأ0 تاعك واش تساوي. معناها نقدر نخرج عبارة أ0 كي نخرج عبارة أ0 وين نحطها؟ نوضحها لهنا خلاص هذه فهمنا فيها. تسمى نحب نوصل الفكرة باختصار ما نضيعوش الأمور باش ما تخلطش معايا مليحة. حاب نوصل واحد الفكرة بسيطة جدا فهمتها. قلنا أ0 تجبدها من العلاقة القانونية تاع نيوتن كيتعوض بالتي يساوي صفر إلى آخره وفي ليميت عندك. دوك أنا نروح ندير الحالة الأولى تاعي اللي هي اف تساوي كا في وراح ندير الحالة الثانية اف يساوي كا فتحة في مربع. كانوا باش تفهمني باللي طو هذا أو مش حاب نوصل لك الفكرة هذه هي اللي حاب نخرج بها. هنا عنده عبارة وهنا عنده عبارة هاي باينة. علاش؟ خاطر الفي ليميت ماشي نفسها وأ0 أيضا ماشي نفسها. ركز معايا قلنا أ0 تجيبو من القانون الثاني تاع نيوتن إلى آخره تخرج في ليميت عندك في حالة كا في في تعوض في ليميت على أ0 هذاك واش تخرج لك مباشرة طو تساوي ام على كا من هذه في حالة السرعات الصغيرة طو هو ام على كا اللي لقيناه في المعادلة التفاضلية شفنا إيجاز في الأس هذيك ناقص كا على ام اس تسمى كلي واحد على طو خلاص هذه واستنتجناها من هادو. انت احفظ هذه فقط. شنو كي تحفظ هذه؟ اربطها بهذه متبقاش تمشي طو تساوي ام على كا طو تساوي ام على كا لا كي نجي هنايا واش ندير طو تقدر وحدك تبسطها دير علاقة رياضية تعوض هنا الجذر دير التربيع خاطر في اللي فيها جذر شفناها قبيله دير التربيع أ0 عندك واش دير؟ تخرج لك بالجذر بالطبع جذر ام على كا فتحة في أ0. هذه أنا ما نطلبش منك ملاحظة أنا نعطيك الفكرة هذه. علاش نعطيك أنا الفكرة هذه؟ هذه عملية رياضية ما تخرجها تعوض تخرجها على الأقل ما نقولكش أنا نحفظ هذه ولا راح نخدمو بها ولا ربما أنا باش نبين لك باللي طو هذا في حالة السرعات الصغيرة ليس نفسه طو في حالة السرعات الكبيرة. شوف العبارة تاعو في حالة السرعات الصغيرة ام على كا سهل
صح ماشي الام على كار تزيد تحطها هنا بعد، لا ماشي نفسها. فهمتوني؟ علاش ماشي نفسها؟ سهله. شوف كون ندير التحليل بعدي هنا ام على كار تلقاها سكوند، خاطر ام هذا كيلوغرام، وقلنا كا في حالة السرعات الصغيرة شنو هو؟ كيلوغرام على السكوند، كيلوغرام تروح على الكيلوغرام 16 سكوند من الفوق، هاكا سكوند. وكون جيت تطبق الام على كهنا، هذاك في شحال يولي كيلوغرام على المتر، خاطر يجي مربع هنا، تسمى يولي لك الضوء هنايا كون طبقنا العلاقة هذه ما يخرجش سكوند، وليس متجانس مع الزمن، وبالتالي الطول تاع كون طبق العلاقة تاعكم هنايا. شوفوا لي ام كا فتحة واش قلنا عليها؟ كيلوغرام على متر، اضربها في المتر على السكوند مربع، المتر يروح على المتر، واش تقول لي؟ كيلوغرام على السكوند مربع. كيلوغرام تطلع الفوق، كيلوغرام على ماذا؟ الكيلوغرام تبقى جيد، دير لها جذر تخرج لنا سكوند، يطلع من الفوق، جذر سكوند مربع هو سكوند. ها خرجت السكوند، هذا متجانس، هذا عبارة متجانسة مع السكوند، لازم ديما سكوند هذا الطول، سكوند وحدة زمن. واضح الفكرة؟ خلاص قلنا دركا البيان هذا عنده عدة معطيات. هنا يكون جذر نجم واش ندير؟ نصدق على نظام دائم، عفوا انتقالي، نظام دائم. الآن بعد ما عطينا الفكرة تاع الضوء قلنا هز هذه الضوء تساوي ام على كار، ربما تفيدك في التمرين، ربما تعاونك في التمرين. ودائما دائما دائما التحليل البعدي او العبارات الوحدات هي تعطيك القانون باش ما تخلطوليش. بارك الله حاب الفكره وصلت باللي طول هذا ام على كار ماهوش هنا، ماهوش هو نفسه هنا. هذه هي الفكره اللي لازم تفهمها. واضح؟ من البيان تستنتجوا تقاطع المماس مع مستقيم مقارب عادي جدا. خلاص فهمنا الفكره دركا باختصار. الان وين نروح؟ نروح نتكلم على طبيعه الحركه. شوف معايا مليح، قد يجي سؤال مهم جدا يقول لك ما هي طبيعه الحركه؟ فاش طبيعه الحركه؟ شوف بالنسبه لطبيعه الحركه في هذا المثال، فإن الحركه تمر بمرحلتين، مرحله النظام الدائم ومرحله النظام الانتقالي. شنو نقولوا هنا؟ نقولوا هنا طبيعه الحركه في البدايه نقولوا الحركه تمر بين نظامين. اشرح انت وكانك تشرح في بيان كيفاش تطور في ذلك في التطور. واضح؟ نقولوا مثلا الحركه تمر بنظامين، نظام انتقالي ونظام دائم. ونقولوا مثلا بدايه في الحركه، في بدايه الحركه سرعه الجسم، سرعه الجسم تتزايد ابتداء من الصفر قيمه معلومه. واضح؟ تتزايد ثم وفق نظام انتقالي، حركه نقولوا مستقيمه متغيره، حركه مستقيمه متسارعه. بالنسبه للمتسارعه متوقفه، ماهيش تفريش بانتظام، لان التسارع ليس ثابت، تقدر دير بين قوسين متغير. هنا التسارع متغير، الميل قاعد يتغير، ثم هذه ثم في وفق النظام الانتقالي ثم تثبت السرعه، ثم تصل السرعه الى قيمه حديه ثابته، نظام دائم. ما معنى حركه مستقيمه منتظمه؟ تسمى هنايا عندي حركتين، حركه متسارعه، حركه منتظمه وفق نظامي. الان ملاحظه مهمه جدا، كون نجي برك ندير واحد الفكره، لما ندير تي تساوي صفر وندير تي وندير مثلا النظام الدائم اعتبرته تفعيل، ربما يجي سؤال باش يمثل او يعطيك عده تمثيلات رتبهم
كيف نولي؟ الان انت هنايا كي ندير التمثيل الاول، ها هو الجسم تاعك، الجسم تاعي، وها هو الجسم تاعي. هنا في البدايه وفي النهايه. اول ثقل قلنا قيمه ثابته، الشعاع بي هذا جيد. تسمى في الحاله هذه الثقل بي فقط، الاحتكاك لا يوجد. اف تساوي صفر على تي، يعني السرعه محدوده تاع القطر. الان الثقل قلنا قيمه ثابته يبقى نفسه، بي تبقى نفسها، تظهر لي شدة قوة الاحتكاك. هنا مرة راح نكبر شوية في الثقل هذا باش تجي الفكرة مهمة، أو الثقل ما يتغيرش. هنا في الحالة هذه يكون بي مجموع بي زائد بي أكبر عفوا بي أكبر من. أنا درت قيم عددية، بمعنى الشعاع هذا اللي في الجهة هذه اللي هو الثقل في جهة الحركة يكون أكبر من مجموع الشعاعين اللي متعاكسين باش تبقى الحركة متسارعة. متفاهمين؟ تسمى شي وكان الثقل يغلب الاحتكاكات، الثقل يغلب الاحتكاك. تسمى كيكون القوة تكون في جهة الحركة وتغلب القوة اللي عكس جهة الحركة، معناها الحركة متسارعة. الثقل لو غالب هاد الزوج، من بعد واش يصرى في اللحظة هذه؟ يولي بي هادو ما يتغيروش الثوابت، اف هذيك تزيد اكثر من هذه، ولكن واش تحقق لي؟ أن بي تساوي بي زائد اف. شوف واش تحقق. تسمى هنا المجموع وكأنه مجموع اف يساوي صفر. نبدأ العطاء على هنا، مجموع اف يساوي صفر اللي هي حركة، ها الحركة مستقيمة منتظمة. شو زعما ترتيب القوى؟ في البداية تكون الاحتكاك ما كانش، كاين الثقل الدافعة الخامس فقط وهي القيم الثابتة. من بعد ما يتغيروش هما تظهر لي الاحتكاك خاطر السرعة زادت، الاحتكاك زاد، ها ظهر الاحتكاك، ويبقى لك المجموع تاع الاحتكاك مع بي هذا أقل من هذا باش تبقى متسارعة. ومن بعد كيولي الاحتكاك يوصل لقيمة حدية، تسمى يزيد أو يزيد مع السرعة، السرعة توصل قيمة حدية، الاحتكاك قيمة حدية، تسمى يصبح مجموع الأشعة يساوي صفر، حركة مستقيمة منتظمة نظام دائم. وهذه ربما يجي السؤال تاعها رتب هذه الرسومات ولا مثل برسم في خلال لحظات مختلفة القوى اللي يخضع لها الجسم خلال حركة السقوط مع شرح طبيعة الحركة. وإن شاء الله باختصار هذا واش راح نحتاجو في هذه الأفكار المهمة جدا في هذا الدرس، وبالتوفيق إن شاء الله.